نحسبها لكم 350. هذه مجموله خاوتي ماشية 52000 ولا 53000، فيها l'obstacle، الثور قفله. هذه ما فيهاش toit برك، مجموله، حتى الصالون ما شاء الله من الداخل، الجونطه المليحه، 350. عمكم الحاج يشري بالجملة ويبيع بالهمله. هذا حنا قرطا لهم كريمهم تاع الصح. خاوتي انا درت خماسي في زداسي اليوم تاع الصح، وراح شوفوا السلعه. هذو كل مقروطين، هذو سلعة الرصيف وبحث الرصيف. ها قلنا 350. هذه essence ماشي 10000، boîte auto زين، هذه 420 السومه تاعها 420.